تخيل معايا كده انك تطرد بسبب عطسه، او ان ريموت كنترول يدمر مسيرتك كلاعب كره قدم. اعمل لايك واشتراك وتعال اقول لك على اغرب الحاجات اللي هتسمعها في الكوره. الجزء السادس. في الدوري الانجليزي للهواه في قانون بيعتبر انك لو عملت حركه غير لائقه زي انك تعطس بصوت عالي في وش الحكم دي قله احترام وتستوجب انك تطرد مباشر. الحارس الانجليزي ديفيد جيمس جاله شد عضلي في ظهره وهو بيمد ايده يجيب ريموت التلفزيون بتاعه، وغاب عن الملاعب لمده كبيره جدا بسبب الاصابه دي. اما الحارس الاسطوري سانتياغو كانزاريس كان المفروض يكون حارس مرمى اسبانيا الاساسي في كاس العالم 2002، لكن هو في الحمام ازازه افتر شيف وقعت على رجله وقطعت وتر صباعه وضاع عليه حلم المونديال بسبب ازازه برفان. اما الاصابه الغريبه اللي بعد كده فكانت للاعب دافيد باتي اللي بنته الصغيره دست بالعجله بتاعتها على رجله وهو قاعد في البيت وجاله تمزق في الاوتار. اما من القوانين الغريبه فقانون فرقعه الكوره، فالقانون بيقول ان لو الكره انطلقت او اتقطعت او فرقعت وهي في الهواء قبل ما تدخل المرمى الهدف كده ما يتحسبش، عشان لازم الكره تدخل وهي سليمه في 100%.